السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته، وألف مبروك للمنتخب الوطني بهذا الفوز العريض على إسبانيا. والمنتخب الوطني يكتب التاريخ كأول بلد عربي كيمر للربع، دور الربع. فهنيئا للمنتخب الوطني وهنيئا للشعب المغربي. ونخليكم مع تصريح المدرب الكبير وليد الركراكي. ملي كتشوف الدراري هادو، كيفاش كيتقاتلوا، اسمع، ما يمكنش، بلاد غيتفركع. كنعرف المغرب بلاد ديال الكره. On a tout donné, on a été au bout, on a donné le maximum. هادشي اللي كيهمنا، كنفرحوا الشعب ديالنا والدراري كيستاهلوا. J'ai des hommes معايا، ils veulent faire plaisir au pays. مازال ما درنا والو، بحال يقول دابا il faut profiter، il faut penser au prochain match ان شاء الله. مازال هذيك النية كانت حاضرة كثير اليوم مع الفريق. والنية قلت لكم ماشي غير الهضرة. شوف، كنشوف الدراري كيشوفوا les réseaux sociaux، كيشوفوا الناس اللي ما فيهم شي حاجه، اللي خايبة في القلب ديالهم، مرة مرة ما كيبغوش الخير للناس. دابا بحال جمعنا الشعب، ملي الشعب كيتجمع هيدا وكيعطي ال maximum كتعطي النتيجه. بوسني بوسني، الله يحفظك. برافو برافو برافو. كان معنا وليد الركراكي. هنيئا مجددا للمنتخب المغربي، وعقبال الربع النهائي والتأهل النصف النهائي. شكرا والى اللقاء.